ببيضه واحدة وبلا خلاط كهربائي حضريهم لوليداتك في دارك، كيجيو لذاذ ومعلكين ما غيشبعوش منهم. غناخذ واحد le bol غندير فيه بيضة واحده، نص كاس ديال السكر سنيده، قبيصه ديال الملح، sachet ديال السكر vanillé. غنخلطوا البيض مع السكر مزيان. من بعد غنضيف نص كاس ديال الزيت، نزيد نخلط علبة ديال ياغورت بنكهه ال vanille، كاس ديال الحليب وخماره، كاس ونص ديال الدقيق الابيض اللي مغربلاه. صافي وغادي نخلط مزيان. غنخويه في واحد الصفيحه اللي مفرشه عليها ورق الفرن، او ممكن دهنو بالزبده وترشو بالدقيق، وندخلها الفران اللي كنت مشعله ليه قبل. صافي من بعد ما طابت كنخليها حتى كتبرد ليا، عاد كنقاد ليها الجوانب ديالها وكنقسمها على زوج. من بعد كنشد النص كندهنو باي شوكولاتة الدهن كتفضلوه، وكنحط عليه النص الاخر. صافي من بعد كنقسمها على مربعات. بغيتو تخليوها بحال ما هكا راه كتجي زوينة بزاف. بالنسبة ليا انا خويت عليهم الشوكولاتة بهذه الطريقة هذه اللي ذوبته، ضفت عليه شوية الزيت. صافي ومن بعد كنحطهم في ورق الفرن باش ما يلصقوش ليا. صافي من بعد ما كرم ليا داك الشوكولات كندير خطوط بالشوكولات كحل اللي خلطت معاه واحد شوية شوكولات ابيض باش نهرسوا اللون. راه كيجيو رائعين، كنتمنى تجربوهم بالصحة والراحة، وما تنساوش باني احبكم دائما في الله.